السلام عليكم. ازف لوني ديالي لا كوزين جورجورا اسكبوا عمود لا روسيت تسترجموك ايكي تصدي ونيتي دي دوموندين لا روسيت تكون بابين مي لا روسيت كي لقد هضر استعرضت ود هضر استقباليت باسكو اتص تعرفين وتستقبليني دي دوموندين اي كوم استفا غانا تاس دونك زمين غانا نعاود ان اوتر فيديو. دونك هاد لا روسيت اللي جبت لكم اليوم هي تيكول بابين ان شاء الله. كاين بزاف اللي قالوا لي عليها. دونك واش نديرو ندوزو ديريكتومون نبريباريو دابور لا صوص. هنايا واش درت، هنايا عندي هنا عندي البصل، عندي اللحم، عندي شويه تاع الكزبر، عندي وحده تاع الثوم، عندي شويه تاع العدس سي فاكولتاتيف اللي ما حبش ندير العدس، وعندي لا طوماط كي سير شي طوح العدس ونبغى سيخدم العدس وسيخدم على سير الحشيش نشرها سير الثوم سير يوث تيشير وسعير البصل على بعض. دونك ديك تخلى البصلينو الكسو فوالا اسرنو الحشيش او التيشير كنينو. هنا ندير البصل الثوم مع الحشيش واللحم وسرنو العدس. ندير العدس نقول لكم العدس هنا سي فاكولتاتيف. فوالا نخلي كلشي هكذا يتقلى وبيان سور كنت ديجا درت شويه تاع الزيت لكن بيان سور خماس ديجا شطح من الزيت. بس جا غادي يقلو شي طوح هكا لكن ملي يقلا شي طوح سرنو لا طوماط. كي يقلا لي شويه نزيد لا طوماط كيما تقدري ديري كلشي ميم طون. زعما باغا تخمر كلشي ميم طون. هذا النوع لي ليغيوم دي كي نخدم غاس تخمري بتيت كونتيتي. دونك خماس كاب دو كاروت اكديو في لا كورجيت بس تخمر. هذا دو غتسير لي زيبيس. هنا درت الكورجيت ولا كاروت وبدا درت لي زيبيس. ندي بيان سور الملح. غتخمر كاينين الملح لو سيل اسمع. كاين فلفل فلفل ندير فلفل اسود، ندير الفلفل الكحل مع الفلفل لا بابريكا، نزيد شويه تاع الفلفل الكحل. اجي غادي يقلو هكا شي طوح اسخم غامل ونغلقها لا كوفوتوني. دونك لا صوصيني سي تري فاسيل ماشي تسوالي. دونك اتجا ديك مشي تسوالي مي يقلا مليح الخضراني اسخم غامل كوم دابيتود توجور خدم غامل يحمل اي وسقينو. هنايا بعد ما تقلى مليح هذيك الخضره ندير له الماء. ديك السكتار شي طوح عمل باسكو حوايج على الصوص يكون بابينينو اسرنو شي طوح لكن يسرنو غامل وتغلقها في لا كوكوتينا. فوالا لا غلقها لا كوكوتينا. ديكور على غدا روان ابخي من رانا صوصنينا السبا الا قاتل من كسكسيه اوسي الريغه بان سوده السبا. دوك اش نخدم غداوي القصعه. انا غداوي دابا ريسيبيون كي تولي نجيبو قصعه ولا ريسيبيون واش نسحقو كامل فيها. هنايا واش سحقيت لكن خما تفصلت جلي ميكسي سير الحشيش سير تيشير سير بتيت كونتيتي لا فيون داشي سير لي طوماط. عندي فيون داشي الحشيش الثوم البصل مع الطوماطيش. اللي عنده النعناع سي انكور بارفي. ونسان النعناع فرانشمون يلها مليح مليح مي داك دوماج ولاش سيكلو شاروني النعناع. دونك مي سي با غراف افخمو كاينين لي زانغريديون يكفيكل هكا. اش سرنو 2 كويير ا سوب نسمن لا مارغرين نقد النص نار 2 نسخمها كاريمون 2 كي تولي مخمر 2 كويير ا سوب نسمن ناون وساعه سمن لا مارغرين. سرنو 2 كويير ا سوب نزيت وزمور. فوالا هنا درت 2 كويير ا سوب تاع السمن. اللي ما عندوش السمن يدير لا مارغرين. ودرت 2 كويير ا سوب تاع زيت الزيتون.
هنا اتخمى سيروسي 6 ملالين. عندي 2 بيضات نكسرهم من الداخل. دونك هنا درت الملح. اتخمى لي زيبيسي صغير لي زيبيسي جو فو. دونك بعد اتخمى الفلفل الباركان شيطوح. اسرنا بابريكا نغير فلفله زبار. درت فلفل كحل نزيد شويه تاع بابريكا باش هادي زوينه نشيطوح. اسرنا شيطوح نضيف من الكمون داكيني سي دلكو تاني باغا نستخدم انا. Je vais tout mélanger صخبط مش افيكلت. فوالا لكني لا غوسيتي دو فيها خدمت بون لكني سي ما بيل ميريتي سكنن تيسوران تمغارتي تيدي سوران. دونك سي غير غوسيت بالك تكون بابين اش هتخمر لكي ساعه شتو حنا لي فيور شيميك اي غنخدم لي فيور شيميك باش وتصغالا تكون بابينا باش تفرط لاكاكيت شتو حكان كيتولي ماشي يطاس. اون فوا خدمه كويا داكيني اداوير اولا ادي لي ازوراني نخدم كني المقروط الشيشه اسخمر شطوح حال ما ليميت نجمع. هنا نبدا ندير في الشيشه تاعي ولا في الدقيق حتى يفلمولي فلملي كامل العجينه تاعي حتى نقدر نشكل لي بولات. مازال سرنا لكن ناس نرنو حما الولاد زمانات النجمه. فوالا داكيني جو بونس بدات تنجمع نتبكا. ابري داكي كل يوم كيتبغى يوث تبغاتي لي مقرط يوث كتخدم موين اسرنا شيطوح لا سومول. لكني سي بون سي بون في تسوالي نزمر نخدم ابولات. هنا نزيدو الدقيق حتى نقدروا نشكلوا دي بولات هكذا. هذا هو خصني وانا الحاجه هذا بون داكي اللي نوقيتي تيخدمن كان كاتي مدور ستادير هاتي الكنكه الزمر تتخمر هكا. الا نويا تخدم انت مقرط ممكن تخدمها على مقرط تخمر كنكه موين غتخمر شغل ساعه فورم اوفال هكا. فوالا مثلا غتكمل روك لا باتينو و ميم طون نراونا في لا كسكسيه غتحمر نفسها مسوده. فوالا داكي حتى لا كسكسيه غير نحمو اش نخدم نزوال ساشي نزوال ساشي ناشف حنايا غالو ساشي باش تنزمر تنتسي نورمال والبيت غا تنصفور باش في التياره ما تنخدم على صوص. هنا نديرو ساشي باش نقدروا نقلبوها باسكو حين نفوروها والبيت تاعنا كي نفوروها باش كي نديروها داخل لاصوص مش حتفتت لنا. دونك جو في ميتر ان ساشي هاد الدو غتخدمها في كوربه بينينو كيسوفلا هتجي غتبوط ان تري بون مومون نخليهم يطيبوا ان تري بون مومون كيما نقولوا نص طياب نص تاعهم كامل تاع طياب يطيبوا داخل كسكسيه. نحطهم هكذا كامل من الفوق حتى منين يطيبوا لي داكي كي تتوالي اي تفرو نورمال. هما في كوربه بينينو تجي هكا حال ما نص ساعه تتيا حال ما بوات بريسك 70% تتكسريني. هنايا واش ندير نقلب في كوربه بين تاعي داكيني التقلبه كيما نقولوا ساشي شحال يتعاون باش تقلبوا تلصق حتى داكيني. فوالا نقلبهم كامل داكي اتيت كوربه بينو ابري انفيرون 40 مينوت تتجي جات انفيرون 48 باش تولي مطفت مليح ثلاثه تكسا اثر على لاصوص حتى لاصوصينو. نتي كوربه بين بعد ما خليتهم يفورو بوندون 40 مينوت داولي 40 حتى 45 مينوت
هذيك لاصوص تاعي دوك نديرهم يطيبون 20 حتى 30 مينوت. بسم الله. داك انت غتسبو اونتر 20 et 30 مينوت. Acheter la salle de bain. Maman, est-ce que c'est دونك تخمرو هكا كان تتحركها تتوالم تكملغو تجا تبوت جوسكا 30 مينوت. تي تقلبا بينينو ميتي تكسا هاهم لي بعد ما نحيتهم. هنا درت لهم غير شويه تاع لاصوص، انت ديرهم شحال ما حبيتي. مشات تتواليط وفي تاعها وفاطت القاقيد فوالا مشي تتوالي تاتسان غتزيد تدمض هكا القاقد. ومثلا سي مشي طوح القول جيتي لاصوص اتيوا وحدس ان شاء الله اتلي تعجبون لاصوص كي بوسيكي موت في ما شفت الحاجه شكعتي كومونتير او دالي بوندير فوالا كيني ديك كيما لا ونديرها هذيك لنا ان شاء الله والسلام عليكم.